الفل والورد والياسمين. طبعا كلكم عارفين الترند اللي موجود دلوقتي بتاع الكابوتشينو اللي احنا بنعمله من غير مضرب الخاص بالكابوتشينو. الناس اللي ما عندهاش المضرب ده، في حل تاني عندنا في كل البيوت، هو المضرب العظيم ده. ده مضرب البيض الكهربائي العادي جدا، تمام. ومقاديرنا بسيطه جدا، شويه نسكافيه، بنجيبه بقى اي نوع مش مقاطعه، من بتوع البن بتوع القهوه معروف دولت. دي كميه مثلا ايه، انا كنت جايبه كميه صغيره قلت ايه هجرب فيها. دي كميه اهي، يعني ايه، معديه تاني كوره في الكوبايه، تمام. هحطها وهحط قد الكميه دي بالظبط سكر، قدها بالظبط. عادي احنا ممكن نزود السكر لو احنا بنحب السكر زياده، بس يعني ايه مش قوي، تمام. حلو كده. هنزل بقى بكميه السكر اللي هي قد كميه النسكافيه. دي قهوه سريعه التحضير يعني، تمام. وهجيب ميه قدهم برضو. هي انا جبتها من الكولدير، تقدروا تجيبوها من الحنفيه او من اي حاجه، تمام اهي. ويسعدني ان انا اقول لكم ان الوصفه خلصت خلاص، يعني هي متعتبرش وصفه، هي تعتبر افتكاسه يعني. هنوصل بقى مضربنا العظيم ده كده، وهنضرب الكلام الجميل ده. خلي بالنا طبعا عشان الطرطشه. بسم الله. طبعا هنخلي بالنا كويس قوي لان هو بيعمل يعني بيعمل ايه، بيعمل انتشار كده لازم تكون حاجه غويطه، ويا سلام لو مقفوله يعني. انا يعني ايه همسح البهدله اللي حصلت دي عشان يعني ايه نستكمل على خير. بس مش عارفه كام، ولا نطلب اونلاين ولا نروح ندور على براندات ولا حوارات. اهو بمضرب الكهرباء بتاع يعني مامتي ومامتك. خلص كده، خلص كده. هنعمل ايه، هنحطه. طبعا احنا اكيد مش هنشرب كل الكميه دي في نفس كده. وكده خلاص احنا ضربنا كميه النسكافيه اللي احنا كنا القليله اللي كانت معانا، وطلعت الكميه دي. طبعا هي مش هتتشرب مره واحده او مرتين، هي ممكن تقعد من اسبوع لاسبوعين، مش اكتر من كده في الفريزر. هنا هنعمل تجربه اهي. في الكوبايه جبنا طبعا لبن ساقع، وحطينا عليه الرغوه اهي بتاعه الكابوتشينو، وبنقلبها وبتطلع على طول الرغوه على الوش. ممكن لبن سخن برضو، بس احنا عشان في الصيف بيفضل يعني تبقى الحاجات ساقعه. دي الرغوه اهي، الوش ظهر يعني، وكل ما بيقعد شويه بيكتر اكتر. بعد كده الكميه دي بقى هنشيلها في علبه في الفريزر كده، على قد بقى ما تقعد اسبوع او 2 بنشيلها في العلبه دي، وبالهنا والشفا.